نحن وين؟ ما بعرف. شو هيدا، ليه ما في ضوء؟ عم بيوفروا كهرباء. شباب اسكتوا، هيك نحن بفان. بيشوفتنا يا الله. يلا انزلوا. شو؟ لوين؟ وين رايحين؟ اسكتوا وفوتوا خلصونا. ليك شو قصتهم هن وهالكهرباء؟ ما بعرف يا خيي. استاذ فيني شوفوك. صباحو، ما تاخذونا تقلت الفاصوليا اليوم، بس على كل حال رح مرقكم بخمس مراحل، واذا راحت الكهرباء مش مشكلتي، عنا عطل بالشركة عم بيزبطوه الشباب، رح يبقى واحد منكم عايش والباقي كلكم بدنا نعملكم لحمة مفرومة، وبعد في شغل. يا الله هالكهرباء. هون يا شباب بس تسمعوا كلمة شاورما بتمشوا، وبس تسمعوا كلمة مقلوبة بتوقفوا بأرضكم. شو عم يحكي؟ ما بعرف يا خيي. مين هي؟ هي أنا يا شباب، بعتذر يا أخي. شو بعمل؟ أكلت فاصوليا قبل ما أجي. يلا يا شباب يلا، مين لبطني؟ اسكتوا ليه ما خصك؟ يلا يلا ركز. الله ما يوفقك. صحة حبيبي. شو بنعمل هلا؟ كله تخلصوا. شو بدك تعمل؟ هيدا لبنان. يلي عنده رجفة يعطيك العافية، بنشوفك بالجنة. هون ببينوا ال honeycomb تبعكم، بدكم تحفروا فيها ال shape المطلوبة. بالإذن بدي اروح. شو طلع لك؟ يا رب طلع لي أرزة لبنان، كيف بدي أعملها بلا ما أكسرها؟ ايه ايه بلا بكي، انا طلع لي وحدة على شكل جبران باسيل، غلطة وحدة وبروح فيها. يخرب بيتك، ليش عم تلكعها يا حمار؟ هيدي الحركة مشهورة، مش حاضر فيديوهات؟ يلا فكرة. اثنيناتكم قوموا على تالت مرحلة. هون يا شباب بدكم تتقاسموا على فريقين وبدكم شو عم بيعمل هي بالحمام؟ ما بعرف. يلا بالاذن بدي sorry sorry. شدوا مثل كأنه فاتورة الكهرباء 200 دولار. يلا شباب شدوا مثل كأنه امك محضرت لك تبولة بالبيت. يا شباب روقوا علي، لابس ساعة رولكس ما بدها تنكسر. رولكس؟ قصدك هيدي الساعة اللي جبتها ب 10 دولار من برج حمود؟ okay اسمعني، خلينا نقسم الكلل بالنص، هيك اثنيناتنا بنربح وما حدا بيصير له شيء. لا لا يا زلمة، هي لبنان، المشاركة ما بتزبط، خلينا نلعب. وليه عم بتجرب تخبي كلل بجيبتك؟ لا لا لا. مبروك، ربحت 5 مليون ليرة. قد ايه يعني بالدولار؟ شي 50 دولار. يلا انبسط. ها انا بعملها ب5 دقايق هيدي. يا الله خلوني اخلص المسلسل. يه انا وين؟